الشكر قدرنا نسجل الهدف الاول. فرحوا الجماهير وانتهى الشوط الاول وهذول يمسحون والدركتل وياهم. انا مديت ايدي بهاي الجنطه وطلعت لي كيكة. هاي الكيكه بالملعب بعد عوزه بس عصير كربلاء العشر، والصغيرون يسووا مرتدة ثانية. انطلق الشوط الثاني والاجواء بعد مطر، عبالكم جاي تبعون لعبه بالدوري الانجليزي، وصارت ركلة زاوية للعراق، وزوط بوط هذا اللاعب رستم كان يخليها بالهدف، بس الحكم ما حسبها وقال راح ارجع للفار. هنا الحكم جاي يراجع الفار، لو هدف لو لا، وطلع الفار يفيد، سبنا الهدف. وانا يومي اركض وراه بالبيت. وفرحة الجمهور بالهدف ما اقدر اوصفها لكم، وكانت تنتهي اللعبة وشوفون الجمهور العراقي، وانا قايلها لكم من زمان، عم اليابانيين مو احسن من عندنا. صارت حملة واسعة تنظيف الملعب وكلها غادرت الملعب، بس احنا الرياضيين الاصليين رغم المطر بقينا ننظف. مثل ما جاي تشوفون اللعبة الجاية، تأمل نصير ايد وحدة وننظف الملعب كامل.